اليوم تحدي الشيبس، تحدي الضحك. اللي يضحك ويخسر، راح نطلع فيديوهات اللي يضحك ويخسر، يا اول واحد ياكل شيبس ليز الحار مارك. يلا نبدي باول فيديو. يلا. ونبدي باول فيديو. حرام ده ناقة، اليوم جايب لكم حرام ده ناقة. حرام كان حلمه يصير fashion star او موديل، بس افترت فيه الدنيا وصار طباخ. هسه خلى البيض مالتنا، وراها تخلي رشة بسيطة من ماء السمك، ورا ما خلينا ماء السمك نخلي رشة بسيطة من الزيت، وراها تجيب اي خال يمك او وصلة وتمسح يديك، وراها راح تخلي طن من التمن. اللي ما يعرف شنو تمن. ليه ضحكتي؟ انت اكل موت يا خير. تعال، قد نقطي؟ قليل لو هواي؟ قليل. ايش نقطي؟ okay بقرة حبيبي، يلا احترق، يلا تفضل. بأول واحدة حار. ها، جيبها كلها بسرعة. أكلها عادي. كلها. ها. حار. افتح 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 افتح. لا لا لا، اقرب، لا تطلع، اقرب، يلا. أكل أكل. يلا باخر، نكمل، ابلع، يلا نكمل. رز، وراها تخلي رشة بسيطة من الملح حتى يغزر بيهم. ركزوا على كاريزمية حامد أناقة. وراها راح تخلي قليلا من صلصة الأعمار بيد الله ورشة من البقدونس وتحرك المخلمة مالتنا. ركزوا على أناقة حامد كراوتة، طباخ صاعد، طباخ يعمل بجد. هنا الحركة السحرية، حامد لازم يذوق الأكل مالتنا. وهنا جهز الطبق مالتنا يا أبطال، وألف عافية. وهاي سعاد. كل حبيبي، اكل. نصها. يلا يلا بسرعة. أكلها كلها. بسرعة. لا، راح اغير. عمل حلويات حافية القدمين، لأن عمل السمسمية بالقدمين بإدارة حج جبالة السكرتي لعمل السمسمية وجميع أنواع الحلويات. وهسه نترككم ويا طريقة تحضير السمسمية بالرجلين. نخلي الشكر ونخلي مي محترق، وهسه نخبط الشكر مالتنا والمي، طبعا لازم محترق حتى تنطي لون مميزة جدا. من مميزات هاي السمسمية حبة واحدة تكفي لطلاب السادس إعدادي لنسيان المادة كله إن شاء الله. ايه تفضل، باقي لك اخبار. حار الوحدة. يلا اكلي. الوحدة تعرف حمش. ماكس نكت فلفل حار، يلا يلا بسرعة. طعم حار. يلا. ها، افتح، يلا تفضل، راحت. اكلي. وطبوت بزردو. يلا افتح، كمل، لا تضحكون، لا حاولوا لا تضحكون بسرعة. يلا تفضل، نفتح. رجعنا لكم ويا باسم ابو الكيك، تاكل من بين باسم وراها تظل نايم، مهرب ماكو من هاي الاكله حتى لو تستعينوا بمهرب. قبل لا نبدي يا ابطال، طقنا باحلى لايك ومتابعه وتعليق حلو مثل وجهك. وهسه بعد ما فرغنا البيض، سؤال محيرني، البيضه من الدجاجه لو الدجاجه من البيضه؟ جاوبوني. وراها نخلي الطحين يا ابطال ونشغل الماكينه السحريه مالتنا، نخبط خرطة الكيك مالتنا. خطط هذا اخر يوم بحياتك. هاك، يلا بسرعة بسرعة بسرعة، تفضل بسرعة. ما قلت لنا التلفزيون هذا بالصورة. حاسبة. رايحين على الحاسبة، الوضعية فول. كمل. ها. كمل. نخبط خرطة الكيك مالتنا، خطط هذا آخر يوم بحياتك. وراها نفرغ لها صبغ غذائي، وانا عشاق الكيك يا ابطال، اللي يحبون الكيك يجي اجلهم. وراها نضيف مي بسطلة اصباغ سود حياتك، اذا تاكل من يمه راح تمر بازمة انقراض، وراها جيرانكم يبيعون الغراض. راح تلقى واحد يحل علتك. وراها نخبط الخبطة مالتنا ابطال بيدنا، طمس ايدنا، نعطيها نكهة مميزة، نكهة اخر يوم بحياتك. واذا تروح للدكتور وتقول له اكلت من كيك باسم ويلعب الغالي على الغالي واني ما مسؤول. نفرغ هاي الاكلة مالتنا بقوالب ونخلي ورق الزبده. طبعا اذا تاكل يم باسم تصرف 5 ملايين حتى تلقى واحد يحل علتك. هنا نخليها بالفرن ونشغل الفرن مالتنا يا ابطال. واذا تشوف باسم يا ابطال راسا فر لين بعدين تنصاب بالسكر وتطلع مواقع مره. وهسه استوى الكيك مالتنا، نطلع الكيك من الفرن. وهسه بعد ما طلعنا الكيك مالتنا يا ابطال نخليه على الميز، نبرد الكيك مالتنا. تاكل من وجبة من هذا الكيك وتنجلط وتختفي من الوجود. ما حلو هذا، ما بعد عندنا شيء حلو. راح نروح نطلع لنا غير شيء ونرجع لكم. هسه رجعنا لكم، لقينا فيديوهات وهسه راح نبدي. يلا يلا باقر، يلا. بعد سورة الفاتحة اقرأ لنا اياها بس مرة واحدة. شلون ذي ما بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اياك نعبد اياك نستعين، اهديهم ملائكة الصالحين، الدور الدنيا الدنيا. مو ما يضحك. احذفي احذفي هذا الفيديو، احذفي. وهسه ما لقينا فيديوهات، بس لازم تلعبوا الفيديوهات حتى نساعدكم كل شيء جديد، واكتبوا لنا بالتعليقات نسوي لكم فيديوهات اكثر اكثر. Bye. حتى ننزل كل يوم ايه و bye.